الأصدقاء السلام عليكم. أنا ما قديتش صراحة، راه ما قديتش نصبر باش ندير هاد الفيديو. بغيت نديرها حيتاش ما بغيتش ننسى، فهمتي؟ حيت قريت البارح، ماشي قريت، جي في واحد لا فيديو، اون بوتيت فيديو اللي ان ريسبونسابل الجيريان في الدومين ديال الفوتبول في السبور قال واحد الهضره اللي فريمون عرفتي اش غنقول لك، اش غنقول لكم. ملي سمعتو كيتكلم قلت مي سي با بوسيبل، هاد الناس هادو ما عندهم وجه، ما كيحشموش. النفاق عين باين. واش عباد الله 43 عام ديال العداوه وتجي انت تقول لي اجي نديرو واحد الملف مشترك في تحضير في حضن تحضير كأس العالم ديال 26، نتشاركوا انا وياك ونديروه في البلاد، في المغرب وفي الجزائر. هذا لا يعقل. حنا ما راه ماشي البارح تعادينا، راه 43 عام من 75 الى يومنا هذا وحنا معاديين، وتجي نتايا تقول لي نديروا واحد الملف ديال الكأس العالم مشترك ما بين المغرب والجزائر، وحنا هذه 43 عام حنا معاديين. سي با بوسيبل. واش كتضحكوا على الوقت؟ واش حنا رجعتونا دراري؟ واش بغيتوا زعما تطمعونا؟ سيدي حنا راه الملف د لا كوب دو موند حنا درناه لينا خاص بينا حنا. نو زافون اسي دارجون بور، عندنا المال، عندنا التيرانات، عندنا جميع لي مويان فينونسيي ولا سبورتيف ولا كل شيء. واش عباد الله on reçoit bien 11 millions de touristes par an. ولهذا علاش pourquoi ne pas organiser une coupe du monde? Nous avons tous les terrains, nous avons les meilleurs hôtels. D'ailleurs, certains hôtels marocains sont classés dans le top 3, ماشي le top 10, le top 3. المامونية ديال مراكش il est classé l'un des meilleurs hôtels du monde. Il n'est pas le seul. Il est dans le top 20. عندنا une bonne quantité des meilleurs hôtels du monde كاينين هنا عندنا في المغرب. et je ne parle pas des hôtels de 3 4 5 étoiles اللي كاينين، فهمتي؟ وعندنا الانفراستركتور في لي تيليكومونيكاسيون، في كلشي كاين في المغرب. علاش حنا غادي نجيبو واحد البلاد عرجه نشاركوها معنا، واللي هاد البلاد العرجه هذه مده 43 عام هي كتعادى معاديه معنا، ونوزاغريس ميليتيرمون ميدياتيكمون بوليتيكمون كلشي، وحنا اون فالوي فيغ سو بليزير نشاركوها معنا في لا كوب دو موند. يا منافقين، علاش ما عندكمش علاش تحشموا تجيو تقولوا لينا حنايا؟ كون جو دي منافقين سي دي ريسبونسابل الجيريان بيان سور، وتجي تقولوا لنا نشاركوا باش نديروا لا كوب دي موند. واش حنا كنرضعوا صبعنا؟ دابا ها نتوما غادي نسمعكم هذاك لو ريسبونسابل الجيريان سكيلا دي، اي اون ميم طون نقرا لكم لارتيكل اللي تكتب على هذه القضيه هذه. الوغ كيف قلت لكم، ها انتوما تفرجوا في الضحكه اللي قلت لكم. هاي على هذا الشعار ديال موروكو 2026. وحنا دابا نقراو. on va d'abord essayer de lire l'article qui est écrit. Faut que j'arrive d'abord à l'ouvrir cet article là. Voilà, j'espère. Voilà. Le sport, on le sait, et j'ai le soleil en face de moi, ce qui m'est difficile de lire ce qui est écrit. Oui, le sport, comme on le sait, est fédérateur. Mais quand il réussit le tour de force de réunir deux nations qui se font la guerre, en plus de ça, ils le reconnaissent, qui se font la guerre sur presque tous les sujets. Union maghrébine, Union du Maghreb, arabe, Sahara occidental, leadership dans la région, etc. Là, ça relève carrément du miracle.
En effet, l'Algérie vient d'appuyer solennellement et très officiellement la candidature du Maroc à l'organisation de la Coupe du Monde de foot en 2026. Mais seulement, elle a, comment dire, alors là vraiment ça me fait vraiment rire. Elle a appuyé, pas comme ça, pas gratuitement. On dit, elle a appuyé, bien sûr, من تحتها كاين واحد. Je vous appuie pour la Coupe du Monde, mais à condition qu'on l'organise à deux. Mais comment ça organiser une Coupe du Monde à deux? Nous ne sommes pas. احنا ماشي دوك الناس 43 عام ديال العداوه عباد الله. واش نتوما معادين معنا في سد الحدود؟ وي alors là 2026, les frontières, elles sont fermées depuis 94 à aujourd'hui. Alors calculez, alors ça fait 24 ans. Il y a que 24 ans. من 2026, شحال باقي 12 ans. 26, non, il y a moins, il y a peut-être 8 ans. فهمتي؟ 8 ans. ايوا 24 حنا 24 نتوما سادينا شويه 8 ans نزيدوا 8 ans اخرى حتى 2026 بقى بوها مبلعه. علاش حنا غادي هاد لي فرونتير غيتحلوا في 2026 ولا؟ ها؟ هاد les Algériens et les Marocains, le va-et-vient entre les Marocains et les Algériens من البلاد لبلاد حتى 2026. ها؟ واش نتوما عندكم شي عقل؟ ولا واش كتخربقوا علينا حنا؟ جيت تقول لي انا ما عمر ما شفت شي حكام، كنقولها حكام منافقين قد الحكام الجزائريين. الور حنا نمشوا شوفوا سمعوا كردين زتشي رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم في تصريحات له بالمغرب بحضور تلفزيون النهار أكد على دعم الجزائر للأشقاء في المغرب لاحتضان مونديال 2026 مبرزا في ذات السياق إلى أن الجزائر لها الإمكانية في تقديم ملف مشترك لاحتضان هذا الحدث العالمي. في ميكروفون كمال ماوي. احنا عارفين بان يعني المغرب راح يقدم يعني الترشيح تاعو لاحتضان يعني كاس العالم، وهذا حاجه تشرف افريقيا وراح ان شاء الله. المهم انا سيغتينمون مع لو بوي اكستيريور اي تو غادي ما غاديش تسمعوا مزيان لا فيديو، ولهذا نقول لكم سيروا تفرجوا فيها وسمعوا داكشي اللي تقال. اي اونتر طون انا غادي نمشي انا اونتر طون غادي نكمل لا فيديو ديالي معكم. الور كيف والله لا عرفت، انا ما بغيتش نخلي الفرصه تدوز هذا الفيديو، قلت والله تندير هذا النفاق، نبين لخوتي المغاربه وحتى الجزائريين حيت راه على علم هما عارفين باللي بلادهم هذه من 75 الى يومنا هذا شد الزكير على المغرب فيما كان شي مناسبه دوليه او اجتماع دولي او في الامم المتحده او في الاتحاد الافريقي، او ديما الجزائر دايه معاها في الفاليزه ديالها دايه البوليزاريو كتقدموا ملي شاده عندها دوك 30,000 ولا ديك 25,000 صحراوي في تندوف ما بغاتش تطلقهم وبركه كتهدد بهم المغرب، كتقول للناس الدول الاخرين ها انتم شوفوا هذا الشعب الصحراوي كاين عندي، وتجي اليوم نتايا تقول لي ندير معاك لا كوب دو موند. سير وطبوخر الا عندك شي ما دير اش غدير معايا ولا سير دير راسك كنتي قاد سير ديرها. ياك بوتفليقه ما اكلتوش ديك النار، بوتفليقه قال لهم الجزائر عندها الاستطاعه دير جوج دي كوب دو موند، وسيديروا غا وحده يلا وسيديروا غا وحده. علاش بغيتو تشاركوها معنا؟ حنا ما بغيناكمش تشاركوا معنا لا كوب دو موند، سمعتيو؟ حنا ما بغيناكمش تشاركوا معنا لا كوب دو موند والله والله لا. هذا ما بغيتش انا هاد الفرصه نخليها تدوز، بغيت نفضح هادوك الحكام الجزائريين اللي هذه مدة اكثر من 40 عام هما باركين كيشتموا فينا وكيعايروا المغرب
الصحافه ديالهم المخزن الحكوميه ديالهم لا بي اس ولا دوك كاع دوك لي جورنو انفيودي او بوار الجيريان باركين ديما المعيار في الجزائر ديما السبان. واليوم تجي تقول لي نديرو ان كوب دي موند مشتركه. مي كاسكو انا فوت خنو دي كوب دي موند مشتركه. حنايا كنا غنديروها لراسنا لوحدنا ديالنا ديال المغرب كي لا اورغانيزي كي لا سو اورغانيزي une coupe du monde. Parce que si demain nous allons vous permettre de venir organiser avec nous une coupe du monde, vous allez le dire c'est grâce à l'Algérie, c'est grâce à l'Algérie, c'est grâce à la zone de l'Algérie, c'est grâce au terrain de l'Algérie, c'est grâce à tout. Mais nous ne voulons pas qu'il y ait une organisation commune de coupe du monde. Nous arrivons à recevoir chez nous au Maroc, comme je l'ai dit tout à l'heure, 11 millions de touristes annuellement. Oui, c'est ça, annuellement. Nous avons les meilleurs hôtels, nous avons les meilleures infrastructures. Qu'est-ce qu'on en a à foutre d'une Coupe du Monde commune avec un pays qui nous veut du mal, qui depuis plus de 40 ans ne cesse de nous agresser et maintenant il vient nous demander de faire une Coupe du Monde. Allez qu'ils aillent au diable هما وهذوك المنافقين حنا سيدي ما بغيناهمش ما بغيناش نديرو كوب دي موند. الأصدقاء إلى اللقاء. Allez, passez une agréable journée.